Oui. داي داي وسلاغ ببي. يقولوا لها راني غريب لا خوا ولا ابني عمه. هاي يركبوا الراح يركبوا الراح خليونا حرك يا بتقول كل صباح الصبر مليح لازم يكبر يكسر ويطيح بالك تغلب تزرق وتطيح تفكر عيشة ولازم تشيح عرها يصبر تراه الريح طابور طواش خارج من المرسى يضرب الريح يضرب الريح وكلامك راهو صحيح. J'adore. انا نشطح نيكمها الدنيا فانية اخرتها موت. اللي بغى يروح يصلي يروح. يلا هاي سجادة ال bordel. انا خيرت ال bordel، كل واحد يتناك في حياته. با دوكا كملنا مع العنانبة، نروحو صحاب ولاد نايل نايلي. انا معاك نعيش وقلت انا معاك نعيش حبيتك والعالم ربي يا رب. صحاب ولاد نايل جبتوا لي الاكتئاب. هذا وين كنت مليحة. محمدها قمرة انا شربها نبرة وجرتها حلبان دوري يا قهوة دوري في فلاجين. القهوة الخضراء قهوة الخضراء محمدها قمرة تديك المقبرة نبرة يشربها يبرة. وجرتها حلبان دوري يا قهوة دوري في فلاجين الفرفوري شي يحب الوان قدوري وضربيها بالبقوري. دوري يا القهوة دوري وكي كملنا ضربك بقوري. Bon سمحوا لي صحاب ولاد النايل، انا نحبكم وعزاز عليا، بصح الغنى تاعكم خاتني وخاتيكم. راحوا بعدوني. Bon انا غير نضحكوا يا زبي مالكم. العاصمي العاصمي واللي ما عجبوش الحال في خاطر قتلك قتلي ولاد القاع والباع والخلخله مربع يا خو. هيا شوية العاصمة، هاي هما اللي عندي بزاف la page. العاصمة ويا الجزائر هي العاصمة يلي راكي في قلبي ديما. اعطوني عنوان. راسي كلاني. الجمل اختي الجمل. انا طويري انا طويري. هاي العاصمة في خاطركم. انا طويري فضيلة جزيريه. فق على الطيار عقلي معاه يما الطاير على العصافر زين ومسرار بطويري انتي هون فخار على الطيار عقلي معاه يما الطاير عشي على العصافر زين ومسرار. خلينا نستمع الخير. ما هو رخيص غالي ما كسبوش بوزرع. والسلطان عليه الطور هذا طويري ما كسبوه تجار. زعما راهي على زعرتي. ما كسبوه وزرع ما كسب كبار، وصلتنا عليه الدور. عقلي معاه يما طايرة. هاوي اللي درتكم كاع ونسيت سطايفي، ما درت الشاوي، درت سطايفي excusez-moi. سيدي الخير عمر الحرار كحلة وبيضة والزيد ليزار ولا بعد لا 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 لا. سيدي الخير عمر الحرار، عمر الحرار. هذه أغنية سطايفية ماشي في الدم. اوي اوي ندير المغربي اكيد. طيف وبجاية I love you I love you، نحبكم يا ربكم. غني درك انك تنام مخنا ما تهدي مقاعي هاي. سطيفية توراكم. ويا عزيزة فرحنا اليوم والحفلة الليلة في سطيف تقوم. نبقى وداي بطلت سطايفي سطايفي، بغيت نسمع سطايفي. يسلي شاب فارس نموت عليه يغني الله الله. نحب يمينة كي تغني شابة يمينة، جديد يمينة جديد ولا غير شابة يمينة. نقول لكم حاجة أقسم لكم بالله غير حاجة ما ألو نعيمة ديماريتي إيه شري لي كانيطا كوكا وراسك. راجلي حرم عليا كاع المشروبات في الدار نشربها في الطوموبيل بتخبيه وراسك. لا parce que قالوا لي ما تزيديش تشربي الغاز، وهو زعما مسكين ويخاف عليا انا. نعم يا نعيمه je t'aime je t'aime يا عمري. غير تقولي لي نهبط direct، نهبط بالبيجاما انايا. شابة يمينة قسما بالله ما كاين اختها. سمعوا la voix تاعها elle est classe ويماك صاحبتي. تقول غولة. هذه مليحة هذه. هيا نضحكوا. بدات تنكلي في مخي هذيك. قال لا قال لا. شوفوا أنا مسيحية بطلت صيف. أحي يمينة ما نتفاهموش. قالت لك شابة وفي القد طويلة. أنا شابة وفي القد قصيرة. أنا طويلة في العرض. لماذا؟ طق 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 طق. عطيوني الاغنية اللي غنيتها غير كيما غنت يمينة واحد الاغنية تهبل. منك العزيزة راني محرومة. ناس يبخروا ديارهم، انا حنبخرها بالشطيح وبالسعاده، نبخرها كامل ودوك يبدا البخور. ها والله يا اختي ننشروا نبخروا السعادة. الحو سرسا داريك سرسا. اختي احنا القبايل وحدنا عندنا واحد البنه c'est pas possible. اي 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 بوتر ماما راها نافعتني. واش نزيد واش نسيت؟ اغاني الجلفه. وش هو الغنى تاعهم في الجلفه؟ ومن الجلفه الاقوى اطلق لم تتمشى، والراعي مسكين يقمز للنعجة. والله غنديرها من الجلفه الاغواط. نردوا فيه. قال لك نردوا فيه. قعدت نردوا فيه صاي ما بقاتش هضره. Excusez-nous. من الجلفه الاغواط القلم تتمشى والراعي مسكين. نسى باللي هذا البر فيه العلماء، سكان الجلفه وسكان الاغواط. فيه العلماء طلبوا وفرنسين شباب زعماء ضد العدو يا كياتو. والله الا الغنى تاعهم زين والله. واللي سارح بالغنم يقرا ياسين، مشوق في القران يحفظ اياته. واللي سارح بالغنم يقرا ياسين، مشوق في القرآن يحفظ آياته. صيادين الريم لجد البوقرنين، ويحيدوا جدي الغزال من أماته. أهل الدقلة والحليب والعيش بنين، ومصور خرفان في الجلسة هاتو. وهو عايش من كريبات وسردين. يا اختي هذه نسجلها انا ولا غير كنت دايرتها تمنيك باغية نضحك على الشي عاجبني الغناء. شكون هذا اللي يغني؟ ايه الشيخ عطله الله يرحمه. من الجلفة الأقوات الأغنم تتمشى، والراعي مسكين يسيس في النجاة. وقلت لك سلام يا بنت الحلاف وخيار المصروف البطاطا كحلة. أنا نغني لكم. من الجلفة الأقوات الأقلم تتمشى، والراعي مسكين يسايس في النعجة. وكلتك بوزلوف ويا بنت الحلوف، وخيار المصروف بطاطا كحلة. زغرتوها القحاب. تحلى بالرعيان. يا اختي عجبوني القصايد هذو انا، يا سمحوا لي ومن بعد نسمع لهم. هاي نسمعوا طلع البدر علينا الاخوات المسلمات باش ما يزعفوش. تسمع وحده لازم شابه. البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا، مرحبا لله داع. أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع، جئت شرفت المدينة، مرحبا يا خير داع. طلع المبين نور خير المرسلين، نور أمن وسلام. تقول راني في فيلم الرسالة وأنا يا هند سأأكل كبدك يا حمزة. ندير أغنية دوكا على وخوتي المغاربة. أو علاش ما نديروش المغربية؟ في خاطر المغاربة en général. Diagramming easy and helps your best ideas become real. لا ندير لكم حاجة، الله الله، ندير لكم الملكة نجاة. أنا نموت عليها نجاة أختي، سمحي لي. لا ندير la chanson تاع الميلودي، سمعوا، نموت على الميلودي. ما تحقرنيش، la chanson شابة. كتابي واش نصيبك متحوف، سمعوا الكلام. الساعة يتخلطوا السواعي بين يدينا الله لابد الوقوف، يا ترى واش نصيب الحق نتاعي، حالي هذا فيه انا متلوف، انا اللي مدعي وانا اللي داعي، خويا راني خايف عليك من ديك الصدمة، يوم تترفد ممدود على الكتاف، يرموك في حفرة وتبقى تما، ما تدي معاك لا شوية لا بزاف، وحدك في قبرك لا نور لا نسمة، مكفن بأعمالك والكفن غير غلاف، عافاك خويا ما تحقرنيش، ما تحقرنيش، لا تكون عليا قاسي، ما تكملش على حالي، احترم احساسي، ليش عليا كنعرف راسي، الا العذاب دق وبرد مقلاصية. وي ما تحقرنيش، لا تكون عليا قاسي، ما تكملش على قلبي، احترم احساسي، ما تسولنيش عليا كنعرف راسي، إلى العذاب أنا ضقتو بارد مقلاصية. ديما السود والبركة خويا جواد أبريزون الشاب عادل، هادو القصايد. تحية لخويا محسن وأحلى وائل الصغير وناس برشلونة، أحلى خويا عزيز. سمعوا دوك يعطي العصير، سمعوا مبرد لكم قلوبكم. تهلا ليا غير زياد، الله يخليكم حمزة ترافولتا ماشي سوقك إلى نعيش حرام ولا حلال، حياتي هادي وما تسولنيش كون على بالي، شركتو بالله كاملين وطلعت للنسوان، سمحوا لي ويا الخوت ما طلعتوش رجال، ما تحقرنيش. نعاودها لكم، لا نعيش حرام ولا حلال، في هادي ما تسولنيش لا بال، لا كاملين وطلعتوا للنسوان، سمحوا لي يا الخوت ما طلعتوش رجال. j'adore. انا اختي اول مرة يغني غنية ويبرد لي الزك ديالي. هيا واش بغيتو؟ كلامه موزون. واه اول مرة انا الميلودي يغني وفنان كبير في المغرب، ولكن الاغنية اللي قاسني بها هي هذه. كل واحد يتناك في حياته. المهم لا علينا، واش نزيد؟ الشعبي. يا الجزائر يا العاصمة. هذا هو الشعبي. لا لا، درت المداحات. يوم الدين سلوك لي ما لهم قيمة وكلهم المتين. بلاد سيدي ثعلبي عبد الرحمن يا حبابي، دين الشهيد الأبي والأولياء الصالحين. شحال قديمة هذه. اللحية يا قرابي وسيدي محمد بوقبرين. قولوا لي يا سامعين ريحة البهجاوين، قولوا لي يا سامعين ولاد العاصماوين. وشو الرقادة؟ رقادة رقادة، ما نعرفش انا وش هو الرقادة اختي، والله ما نعرف. Okay, at the end of the day, entrepreneurs didn't get into business to work their entire life away. At the end of the day, you actually probably got the idea to get... أيمن السرحاني I love you. الو اسمهان. اسمهان عجبني اسم اسمهان، قلت لك اسمهان. على عندك problème؟ هذه جاية، هذه هابطة. شوفوا فيا طبيعة، منين يجيني اسم في راسي هكا دوكا تعيط لي نعيمه، نعيط لها اسمهان، ام كلثوم. المزاج يا اختي، ولا غير بالمزاج. بالمزاج، انا ومزاجي، وما نديكش الفاكانسيه، وما نديكش بعيدي عليا. Bon ريبيكا اليوم بغات تدي sac شباب، واش من sac رايحة تدي؟ ندير الساعة. اوين نشتاق تريد بالروح، إذا لا ولا نصفرق شحال الساعة نروح. والله غير فرحت، فوت معاكم un bon moment، ça fait du bien كي نكون معاكم mes amours. ربي يشاهد عليا غير نحبكم، والله والله ما راني نكذب، غير نحبكم. Je vous aime، ربي يخليكم ليا ان شاء الله، ربي يحفظكم ليا يا رب. وما نديكش الفاكانسية وما نديك. شوفوا انا راح نغسل شعري، راني مريضه حاشاكم، ما نقدرش voilà نروح ندير شعري، ندير الصبيغه، ندير هاستنى، ندير غير شوية تاع الريحة باش ما يتشوكاوش الناس. شوفوا ريبيكا كيفاش تهيا روحها على السريع يا اختي، ما عندهاش الوقت. Voilà, je prends mon deuxième téléphone, mon paquet de cigarettes, نلبس les Yeezy تاوعي. نلبس les Yeezy، les Yeezy تحلبنا ولا نلبسو les Yeezy. وال machine à laver كي نرجع نخرجها وصاي. نلبس claquettes. دقيقة les amours هكذا نحكي. نحكمها بالمساك، نرمي الفولاخ. غير هكا. شوفوا القحب، الخمار والدخان. Bon، نطفي الاضواء. التريسيتي يا مدام، التريسيتي. Bon، هاي دار تاعي، وداعا منزلي. انا j'aime pas du tout sortir de chez moi، يعني ليكن في علم الجميع انني انسانه لا احب ان اخرج من منزلي. الله على راحه. Je désactive la sonnerie تاع l'intérieur. J'active. Il y a quelqu'un؟ J'ai eu la peur de ma vie. Hein. Mon Dieu, خلعني. Voilà. وسكروا الباب. وأنا هنا. Je vous en prie. Merci beaucoup. Merci. إن شاء الله يفراني هنا. ساكنة في l'hôtel. علاه ساكنة في l'hôtel؟ الله يستر يا ربي. قالت لك الاخرى كي ساكنة في l'hôtel، قلت لك ساكنة في l'hôtel. واه تعرف اني ساكنة في l'hôtel في Georges 5. استنى وما نديكش الفاكانسيا، وما نديكش الفاكانسيا. هاكي وليتي كحلة يا مامي. ايما والله. Non, j'ai mis, je me suis épilée. نعيمة عندها الشلاغم وتحففهم. علي. هاي تاكل فيا، ما على باليش عليها. ترمتي. La patronne بابي، واش راكي؟ انا ونعيمة فيكم والله غير كلاتني. بديت برك هكا، بغيت نحك روحي. C'est folle والله، j'ai jamais vu une folle pareille. كنت شو تخدمنا خاطر كلات والله غير كلاتني. الله غالب يا اختي، مش الحمد لله. نتوما كاع ما تاكلكمش، جات فيا انا. نصبحوا حنا دايرين نغ ياك فوتوا l'après-midi مليحة معايا. قولوا الصراحة، نوكل عليكم ربي حبابي. موتة موتة بغايا. Il fait chaud. والله. انت على راكي مسكره ال sauna club حبيبتي الموت. انني عايشه في الدار، انا باينت لي. Ça va؟ لاباس خويا؟ Ah là là, t'habites bien. C'est vrai. عاود قال لك. سلام. T'habites ici maintenant؟ ربي. Ouais. Merci. الناس واش كان invité كان يزرع. C'est un follower مسكين فرحان بيا، راح يروح يقود ثاني جانا، ما يكثرش عليا. ال followers تاوعي هما la base حنونه. انا قلت له كي رجال كي نسى كاع ما تهضرش معايا، المهم ما نسلمش عليهم هكا رجال. حاجة واحدة اخرى ما تسالنيش. دارت لي هاك والله غير طبعت لي. Aïe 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 aïe. هو مسكين مات بالسعادة، نقول له ما تهدرش معايا. انا يشبه les frères Bogdanov. ايوه. شوفي الخمار وهكا. C'est à la mode. وكان راح ندير la teinte تاع نعيمه ma copine. ديري la teinte تصبغ لي هذاك الشعر يا مدام، نولي زلت زلت موتا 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 موتا. مطلقات العراق ولا راني كيما هكاك. زلتي تسمعي الغناء هذا تاع 1940؟ انا كي شفت انا تاع 1900 و200 كاع. كي شفت شاب خالد قدامي كرهته. طول النهار هو سميرة سميرة سميرة، تقول غير هو عنده مرأة. سميرة سميرة. Imagine هذا يتفرج. لا لا يتكبر يا اختي، شفتو في المطار هاك نيفو في السماء. C'est pas vrai. والله. Je ressemble à rien avec le foulard. زيد مثلا مدينة ولا أنا لا أريد الموت، أنا قاصر. لا أريد الموت، أنا قاصر. زين le fou rire. قالت لي الأخرى أنت شارف. C'était une erreur de ma part. J'ai pas compris comment ça se fait. L'ordinateur bug. Aïe aïe aïe. Oh, bientôt les vacances là. Ouh. La plage, la piscine, le bikini, excusez-moi. La chaleur. بصح وين راح نشري انايا البركيني هذاك؟ قال لك تعومي بالبركيني. قال لي انا مرتي ما يتفرجش في ترميها. اما تبي في الانترنت وين يتباع هذا البركيني هذا؟ بركيني فاسو. شكون اللي عندها بركيني تسلفه لي؟ ايما وعلاش normal حبيبتي. علاش يتسلف هذا؟ اللي عندها قرمه كيما انا تسلفه لي. Mais خليوني نعوم بالبوركيني ولا c'est interdit؟ Non, si tu peux. C'est vrai? Mais juste ils vont te regarder, ils vont te dire la terroriste elle est là. والله انا راح نبلاصها فيها غير الكوار. والله غير الكوار. تما c'est Marine Le Pen تشوف كيف. هاو باش نعوم deux pièces ناعمة. نخاف العرب تاوعنا يصوروني. علاش ما تعملش كيما انا؟ هذاك المايو نشري cycliste و non كاين المايو هذاك اللي يهود هكا كوما صح مزيار plus un pareo تقدري تدخلي بال pareo تاعك ديري هكا كيما جلابو تعومي به. قال لك ما تلقايش الفورمة تاعك واحد الحلوف. Vous savez que pour moi c'est très difficile de m'habiller. والله c'est vrai نعيمة la taille تاعي نسوفري باش نقدر نلبس. Parce que هنا ضيقة. هنا في الكرش تاعي ضيقه ولتحت بزاف، هذاك الشيء راه بزاف. وهادو الزنود. Comment j'ai envie de faire ça, tu peux pas savoir. J'ai un corps magnifique, je porte un deux pièces. Bah oui. بصحتك يا مدام، لبسي deux pièces. انا je juge personne يا اختي، انا استمتعوا بحياتكم، راكم صغارات، عيشوا الحياة طول وعرض. ماشي انا عشتها في صغري شطح ورديح والرشقه، ايا وهذه في خاطر صحاب سر الغزلان. اما راه غير موحوش يتسد. غير موحوش نصحاب طابلاط. عملتي كنسر غزلان غزلان زيك. في خاطر صحاب طابلاط وصحاب زر الغزلان، وانا نجي نقول لك لا ما تعيشيش حال الحرام، تناكي vis ta vie. والله انا لا مش انا لا حنحاسبك. انا je suis personne. جاتني على صحاب سر الغزلان اليوم. Paréo ايه ما على باليش يا اختي والله. Bah oui, moi aussi j'ai acheté un, il est noir. انا قلت لها يا كري نكريو فيلا فيها piscine privée. هذه تلقيها على عليا البحر، على عليا البحر خير. ما chérie بصح انت على بالك ب l'allergie تاعي، وانا نقعد في السمش نموت في الليل. شنو ما à partir de 18 باش ياكلني الحوت. قالت لي روحي تعومي في الليل، واش تحسبيني عايشه القنديشه؟ انا نخاف. À partir de 18. هو الحوت ما يجيكش، t'inquiète pas، يخاف. انا نخاف. ما هو يخاف. قلت لك عومي في الليل عايشه القنديشه. قال لك ايه جانا ملا راك تشوف فيا. عيطوا له قعد شربتها شربتها طرطقها. قال لك تزيدي تشربي الكوكا نقطعك، خلاطي بزاف. Et هو il s'en fout. هو il prend du zéro. هو il prend du zéro. Il s'en fout بليك غلاضيت ولا لا لا، la vérité. والله العلي انا اللي هبلته. شوف انت دوكا تبان صغير وانا نبان كبيرة. شوف قداش، شوف هذيك. نندب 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 ومن بعد نروح نحل قجر وناكل الشيكولا. كل اللي طرطقتيني مخي. اروحوا انا واش ندير؟ نروح وحدي، راني وحدي في الدار وراه معايا جانم. شوفوا سمعوني، نوقف قدام المرايا ونعري كرشي ونبكي. ونبكي ونبكي normal، نبكي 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 وجانم. وشوف وكي كنت صغيرة كنت شابه ودركا كبرت، شوف وجهي قداش ولا، شوف double menton، شوف ذرعيه، شوف كرشي، نبكي. ويقول لي خلاص bébé دوك نشري لك ال tapis، parce que نعيمه عطات لي tapis بصح يقربع. نشري لك tapis، نشري لك ما يقربعش. ديري له الزيت، c'est normal عنده الزيت تاعه. ارواح يديها عليا، راه مضيق عليا الدار. اي قولي راه مضيق عليا الدار. دوك نجيب واحد professionnel. هذاك ساعة واش هذاك ماشي professionnel. استناو ونبدا جانا نبكي نبكي، كي نقول لكم نبكي نبكي. نايا لي بال ما شاء الله عليها، فهمت؟ نبكي نندب، شوف كرشي، شوف الترميه قداش، شوف les hanches، بغيت ننقص، بغيت ندير ونبكي. وغير نكمل البكي يحللني ويش نروح ندير؟ نروح ناكل voilà ونحل قرعه كوكا ونشرب. لو البارح قال لي casse pas moi pour moi les couilles, casse pas moi pour moi les couilles. نعيمة c'est quoi؟ Parce que انا قاصر. La fiancée lui a fait chier. ونبدا نبكي، ومن بعد كي نكمل البكاء قال لي casse pas pour moi comme ça les couilles. على بالي c'est quoi. على بالو. على بالك. قال لي ما تزيديش تكسري لي les couilles تاوعي، تبكي وانا نحلل فيك ساعه، ومن بعد رحتي تاكلي. ينعدين بابك ولا يقول لي نعدين امك. J'adore. J'adore l'impression. انا نخاف نعيمه، اقول لهم واش هو الفوبيا تاعي في الطريق، انا نخاف. Ah oui، تخاف تموت. نموت قاصر، مازلني في عز شبابي. Et si je crève, c'est qui va vous insulter à نمي؟ والله العظيم. والله العلي العظيم، شوفوا غمضوا كاع عينيكم، غمضوا ينعطيس خوالكم، خوالكم تاني. شوفوا، imaginez، imaginez تغمضوا عينيكم، imaginez يجيكم الاخبار في الصفحات الكل، يقولوا لك ريبيكا الله يرحمها، ومن بعد هذوك التعليقات تاع الى جهنم وبئس المصير. دوك على بال j'en suis sûr à l'avance. Il y en aura à gogo. Imaginez حتى تجيكم. شفتي la publication تاع بيونا اللي قال لها toi je te déteste، روح شوف امك. روح شوف امك، ركبوها كاع في la cité. كاع la cité، chaque cité وين تروح. كاع saloperie. Imaginez زعما يقول لكم هاي ما نعيمه دخلتي في الاخضر. لا لا، ما دخلتش في الاخضر، راني دخلت في الازرق. Imaginez زعما نعيمه في عمرها 34 ans. اسكتي. وعلاش يعني كذبتي؟ ما كذبتيش، ما قلتي la vérité. نبكي عليك، نقتل روحي بعيد الشر، الله يستر في طولة عمرك، شكرا، بعيد الشر. ايمن موت معاك بعيد الشر يا روحي، ربي يطول في عمرك. لا لا بركي بعيد الشر. او بداو عندي اللي يحبني، عندي بناتي، والله vous êtes ma force، je vous aime. وصيتي الاخيره نقولها لكم، بالك يعني ربي معلم مش خايفه على روح علي انا، هي خايفه على روحها parce que راهي معايا. ما تستحق والله، ما تستحق والله. Parce que انت اللي راكي تسوقي، ما بغاتش. الوصية تاعك c'est quoi؟ نيكو الدنيا، هذه وصيتي الاخرى. عيشوا vos putains de vies. Laissez les gens dire ce qu'ils veulent dire، laissez tout. عيشوا لارواحكم وما ديروش الشر. هذا ما كان. كاينه حاجه ما تعرفوهاش ولا تعرفوها. شوفي انا ما نحبش نفسر ولا ندخل في الدين، تعرفوني. تاكل يا رمضان ربي اللي حاسبك، ما تزكيش ربي اللي حاسبك، ما تصليش ربي اللي حاسبك، واش ما ديريش في حياتك الله سبحانه وتعالى هو اللي غادي يحاسبك. وديروا في بالكم بلي كربي راه حنين على عبده اكثر من الام على وليدها كي يكون راضيع. هذه واحد ما يناقشني فيها اطلاقا. بالك ديري الشر في الناس، ما ديريش الشر، ما ديريش الشر في الناس، ما ديريش الشر في الناس. نقول لكم حاجه، شتو هذيك اللي تسب فيا، اللي راه تسب فيا البارح حطيت les vidéos تاعها وهي هكا مع كلب مع كانوا. نقول لكم ما رقدتش البارح في الليل، بختارها تنوض من الصباح وهي تسب فيا ظلمتها، نحس روحي ظلمتها. Même هي ظالمتني ملي تنوض وهي تسب فيا، بصح نحس روحي ظلمتها والله يا نعيمه. سقسي جانا نقولي له ريبيكا الا رقدت ولا ما رقدتش. كي راح هو للخدمه طيبت له القهوه وحددت له القمجه، عاد باش رقدت على 8 تاع الصباح باش جاني رقدت. ها quoi فريد رابحي. حسيت روحي ظلمتها، غاضتني عمري. قلت يا شوفي ils ont eu le pouvoir. de me faire. هذيك هي الحاجة اللي قلقتني في روحي. البارح عفيت روحي واحد العيفان. عمرك ما تاذي انسان حتى ولو هو يوم القيامة ما غاديش يحاسبك ربي على هذو الحوايج. بينك بين عبدو، الا سمح لك يسمح لكش هذاك العبد والله والطيري. Pour ignorer. C'est encore plus pire que كي تردي على عبد. هذه هي. استني دقيقة برك. وصلت للصالون تاع نعيمة. Non, elle m'a pas fait du mal, ma chérie. Elle se fait du mal. Anna, elle me fait pas de mal. Tu sais pourquoi personne peut me faire du mal؟ دقيقة عيموش، عيموش. أيوة. Oui. Elle peut pas me faire du mal, elle peut pas m'atteindre. نعرف روحي واش نسوى، عارفة داري، عارفة راجلي، عارفة حياتي، الحمد لله كثر خيرك يا رب على النعام اللي راني فيهم. ما تعمر ما تقيسنيش. Parce que moi quand j'éteins mon téléphone، أنا الحقيقة تاع حياتي هي اللي نواجهها يوميا، وحياتي الحمد لله j'ai pas de problème ولا. J'ai un mari aimant ما شاء الله، j'ai des followers يهبلوا، على ندخل معاهم. ندمت البارح la vérité. شوفوا ريبيكاس. C'est des Yeezy. Ils sont 180 euros madame. Adidas. أقسم بالله. هادو 180 اورو تاع بلاستيك. انا بعثوهم لي باش ندير la pub، طيشتهم في القجر. السلام عليكم يا ايها الميتون، انتم السابقون ونحن اللاحقون. Non, c'est pas Rebecca. Hein? Non, ما نوريش، ça va pas ou quoi? J'ai jamais montré les gens انا. Non, elle est pas juste. Ah non, non, non. Ah, مسكينة، c'est vrai. مازلني في ال live.